Ok. Très bien. Alors, monsieur العلمي، تشرفنا بمعرفتك وفرصة ثانية إن شاء الله يا ربي. إياد الصحفي المشهور المحبوب رؤوف، شكرا على الاستضافة وتشرفنا بك، والمرة الجاية إن شاء الله يا ربي في فرصة أخرى، وإن شاء الله يكون نجم من النجوم يا ربي إن شاء الله. Merci beaucoup. اياد دبوب. الله يحفظك. وديما نبقاو نحبوه وديما نبقاو نتبعوه ان شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. Merci beaucoup. خويا العزيز، كل توفيق وان شاء الله ربي يوفقك وينجحك ونشوفوك ان شاء الله toujours في الستار تاع المغنيين المشاهير تاعنا باذن الله ها. وفرصه ثانيه ان شاء الله خويا، ربي يحفظك ويفرحك بكل ما تتمنى ان شاء الله. امين يا ربي ليا. الله يعيشك، الله يسلمك، شكرا. اياد هاوليك هنا كمل اللقاء التلفزيوني تاعو، والحمد لله ربي قدرنا ووفقنا اني كنت عندي يد باش نقدر نعاونو ننشر الفيديوهات تاعو ونوصل الرسالة تاعو انايا منال مع بابا مراد bien sûr. اليوم يشوفوك في قناة الوطنية سهرة النجوم نهار الجمعة 11:30 ليلا ان شاء الله. ان شاء الله. ونهار السبت على 10 تاع الصباح. وشكر كبير اللي ما شافكش كبير. في الليل يشوفك في النهار. ان شاء الله، وشكر كبير لخونا شاكير. Dédicace خويا شاكر، نحبك ونموت عليك. و merci beaucoup، الله يعطيك ما تمنى خويا شاكيره، شكرا. بابا، راح نحب.